سلام خاوتي، معكم لاشمي سعيد. اليوم راح نحكيو على ظاهرة جديدة في الجزائر، وهذه الظاهرة هي ظاهرة التعليم. قال لك التعليم في الجزائر أصبح بالقرص، بالسيدي. يا خو، تعليم بالسيدي، أنا هذه ما سمعتش بها. Oui يا خو، كاينة منها. قال لك تقرا غير بالسيدي، قال لك كي تقرا به و même temps تجيب ال bac. Mais ناس بكري، ايه حسرة ناس زمان، كانوا كي يقراو هذا شي كتاب، هذا كراس، mais هكاك ويجيبوا الباك وما عندهمش الدراهم. Mais دوكا سيدي العلم mais قرايه. خاوتي، حنا ما نطولوش عليكم، نخلوكم تشوفوا الناس تاع بكري كيفاش كانوا يقراو. كيما هكا نحفظ، عندي رياضيات، كملنا القسمة، كملت كلش، رياضيات، فلسفة، راني حافظ. راه يأذن الأذان، دوك نجي نصلي، نكمل الحفيظة ومن بعد هذيك نجي نصلي، نقرا شوية قرآن، واللي دارها ربي فيها خير إن شاء الله. Si oui، هذا هو الإنسان اللي يقرأ يستاهل، mais الإنسان اللي ما يقراش وبصح يكونوا عنده دراهم راح يكون كيما هكا. التليفون هذا كل دور. الو، شكون معايا؟ واش تحب؟ الباك يا ودي، قلت لك ما زدتش نقرا انا ذاك الباك كاع، عيتك لا نقرا له، لا نقرا. واش دار ياك؟ عم بالك طوموبيل كاينه، دراهم كاينه، الشكا لا نقرا. كي نقرا واش راح ندير بيه؟ سيدي، سيدي هذا درتو، ركبتو، ما عجبنيش، mais ما نقلعش بيه، خلينا منه. خليني دقيقة، راني مع موسيقى وراك تعرف الحالة. خلينا نقرا، ما على القراية، روح روح هيا. خاوتي، شفتوا الناس اللي عندهم دراهم كيفاش يقراو؟ خاوتي، حنا نقول لكم هنا الفيديو تاعنا خلاص، mais الى عجبك الفيديو دير j'aime، وان شاء الله راح يوصلك.